السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم في قناتكم العلاج بالأعشاب. معاكم في حلقة جديدة من برنامجكم عالج نفسك بنفسك. النهاردة هنتكلم عن موضوع مهم جدا بيعاني منه ناس كتير، خصوصا مع دخول الشتاء، إنه البلغم، المخاط اللي بيضايق تنفسك، بيخلي حلقك تقيل وصوتك مش طبيعي. تابعونا النهاردة علشان نعرف مع بعض أقوى المشروبات الطبيعية والأعشاب والمكملات اللي بتطرد البلغم نهائيا وبشكل مضمون وآمن بإذن الله. يلا نبدأ وخلينا نغوص في التفاصيل. مشروبات علاج البلغم كتيرة جدا، حيث إنه على الرغم من الفاعلية الكبيرة لأدوية الكحة في علاج السعال، إلا أن البعض منها لا يعمل على طرد البلغم المتراكم في الرئتين والحلق، مما يتطلب شرب المريض بعض المشروبات من أجل تنظيف جهاز التنفسية من ذلك المخاط. البلغم يصيب الأشخاص بدرجة كبيرة عند بدء فصل الشتاء، خاصة مع تغير درجات الحرارة والإصابة بنزلات البرد الشديدة، مما يجدون صعوبة بالغة في التخلص منه مع تناولهم الأدوية الطاردة للبلغم، الذي يعتبر من الأمراض المزعجة والتي إن لم يتم علاجها من الممكن أن تتسبب في إضعاف الأنف والحنجرة. وتوجد الكثير من الطرق الطبيعية التي يمكن للمريض اتباعها ليعالج تلك الأزمة نهائياً. والصديق مشروبات علاج البلغم. شاي الأعشاب يساهم بدرجة كبيرة في تخفيف السعال وتنظيف الصدر من المخاط، ويقلل احتقان الحلق. اشربه دافئا 2 يوميا. ورق الجوافة فعال جدا لعلاج الكحة والسعال وطرد البلغم. انقعه في ماء ساخن وأضف له ملعقة صغيرة من عسل النحل. الزنجبيل له تأثير قوي على أعراض البرد وخصوصا السعال المصحوب ببلغم. زود الفاعلية بخلطه مع عصير الليمون والثوم المفروك. 4. الزيوت الأساسية زي زيت الليمون، الروزماري، النعناع. استعملها عبر الاستنشاق أو التدليك بزيت جوز الهند، لكن لا تبلعها ولا تستخدمها على الجروح لطرد البلغم بالمكملات والأدوية. مكملات مثل الجينسينج، عرق السوس، الزنك، خلاصة التوت البري، لكن استشر طبيبك أولا. محلول الماء والملح سواء غرغرة أو بخاخ فعال جدا. أدوية الحساسية والكحة مثل بخاخات الأنف، مزيلات الاحتقان. علاج البلغم العالق في الحلق والصدر. العسل مضاد للجراثيم، يقوي المناعة ويذيب البلغم. عصير الليمون غني بفيتامين سي، يذيب البلغم ويخفف المخاط. اليانسون مشروب تقليدي لعلاج البرد والبلغم، أضف له قطرات ليمون. الشطة فعالة جدا في فتح الممرات الأنفية والحنجرة، اخلطها مع العسل أو الخل أو الزنجبيل. علاج البلغم للكبار. استنشق البخار لتفتيت البلغم. اشرب سوائل دافئة كثيرة مثل الشوربة والليمون وعصير الفاكهة. تناول أطعمة صحية زي الثوم، الزنجبيل، التوابل، الفواكه. استخدم مضادات احتقان أو بخاخات أنف بإشراف الطبيب. زيت الأوكاليبتوس العطري فعال في إخراج البلغم، استخدمه في البخار أو كمرهم. علاج البلغم للمدخنين. اشرب مياه كثيرة لترطيب الحنجرة. خذ ملعقة عسل 3 مرات يوميا. اغلي لبن وثوم واشربه. الثوم مضاد قوي. زنجبيل، كركم، لبن، وصفة ممتازة مضادة للالتهاب. الغرغرة بالماء والملح 3 مرات يوميا. نصائح مهمة للتخلص من البلغم. استخدم جهاز ترطيب جو بالغرفة. حمام بخار بانتظام. ارفع رأسك أثناء النوم. بصق البلغم وعدم ابتلاعه. تجنب الشاي والقهوة والكافيين. ابتعد تماما عن التدخين والكحول. مشروبات علاج البلغم لها فاعلية كبيرة في القضاء على البلغم، من أهمها اليانسون، الزنجبيل، ورق الجوافة، الغرغرة بالملح والعسل. ويمكنك أيضا استخدام أدوية الكحة والحساسية لتخفيف الاحتقان. لو عندك أي استفسار أو عايز وصفات أكثر تخص موضوع النهاردة، سيب لنا تعليق تحت الفيديو وإحنا هنرد عليك فورا. ما تنساش تدعمنا بلايك وشير واشتراك في القناة، وانتظرونا في حلقة جديدة من برنامجكم عالج نفسك بنفسك مع محمد فرج على قناة العلاج بالأعشاب.